Salam alaikum, bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. مرحبا بكم في la chaîne de la comptabilité facile. Donc, Inch'Allah, في la chaîne, غادي نبداو partager Inch'Allah des vidéos concernant les modules de la comptabilité, les modules de gestion. Donc, نبداو Inch'Allah la séance ديالنا l'explication du bilan, les concepts de base, le chapitre des concepts de base. نشوفوا Inch'Allah le bilan, après Inch'Allah le journal, le compte livre, la balance, le compte de produit charge, le CPC. Le bilan de clôture. Donc, أول حاجة غنبداو بها هي la définition ديال هذا البيلان. أشنو هو bilan comptable? Un bilan comptable هو واحد le document qui représente la situation patrimoniale de l'entreprise à une date donnée. يعني هو واحد الوثيقة ديال المحاسبة اللي كنبينوا فيها الحالة والوضعية المادية والمالية ديال المقاولة في واحد لا دوري دوني، يعني في واحد المدة معينة. علاش؟ كنديروا واحد ليكزيرسيس كونطابل. هاد ليكزيرسيس كونطابل كيبدا à partir du 1er janvier N qui s'allie le 31 12 N. شنو كيتسمى هاد لا بيريود هادي à partir du 1er janvier le 31 12 كتسمى un exercice comptable. OK? Un exercice comptable. Un exercice comptable qui dure pendant 12 mois, et le mois en année civile. Donc le bilan d'IANA qui se compose de deux parties. Deux parties. On a vu la partie gauche et la partie droite. La partie gauche et la partie droite. La partie gauche, on appelait l'actif, et la partie droite, on appelait le passif. Donc, la partie gauche du nom, il y a l'actif ou bien les emplois. OK? La partie droite, il y a le passif ou bien les ressources. يعني شنو؟ الموارد ديال المقاولة. هنايا ممتلكات ديال المقاولة وهنا موارد. Tout ce que je dois et tout ce que j'ai à voir. OK? داكشي اللي كنملك وداكشي اللي جبتو الموارد ديالي. واخا هنا في لي زومبلوا عندي دي ديفيرونت ماس اللي هما يختلفوا من كل ماس لاخر. وعندي لا بروميير ماس اللي هي لاكتيف immobilisé. L'actif immobilisé c'est-à-dire الممتلكات اللي كتملك المقاولة اللي هما كيبقاو أكثر من عام. وعندنا عاوتاني في لاكتيف سيركيلون اللي هما واحد الممتلكات ولكن كيدور موان دان نون، يعني كيسيركيلون موان دان نون، كيبقاو غير أقل من عام بحال لا مارشونديز ولي ستوك اللي غادي تشوفوا. وعندنا لا تريزور اكتيف سيتادير هادوك الأموال اللي كنملك أنايا في لا بونك، في الخزينة ديالي في لا بونك ولا في لاكاس. أوكي؟ دونك غادي نشوفوا لي ماس ديالنا. دونك بعدا نعرفوا شنو هي اون سول ماس. اون سول ماس هي واحد لا كلاس كونطابل. اوكي؟ الا مشينا لا كلاس 1 2 3 4 5 الى اخره فهادو كيتعتبروا دي ماس كونطابل. اوكي؟ اون سول ماس واحد لا ماس اللي هي مثلا لا ماس 1 فهي il regroupe plusieurs rubriques. يعني كتجمع ليا بزاف ديال لي روبريك. اوكي؟ غنشوفوا بار لا سويت ان شاء الله لي روبريك ولي كونت ولي بوست ولي سو كونت كامل. دونك اول ماس عندي كيكون فيها ان سول شيفر. مثلا الا دوينا على ماس 2 فهذه راه ماس. اوكي؟ اون سول ماس كيكون فيها غير ان سول شيفر. مثلا جوج هو غير رقم واحد هو اس ماس وحده. اوكي؟ هاد لا ماس هذه كيغوغو بليزيور روبريك. الا دوينا مثلا على روبريك 21 فهي كونت، فهي روبريك بلو. روبريك يكون فيها غير دو شيف. هاد لا روبريك كيغروب اوسي بلوزيور بوست. هاد لا بوست هادي كيكون فيها 3 شيف بوست و 4 شيفر يتسمى كونت. هذا هو لو كونت اللي كنخدمو به. لو كونت وعاد عندنا 5 شيفر يتسمى ان كونت ديفيزيونيل او بيان سو كونت. سو كونت يعني واحد لو كونت ديفيزيونيل. فوقاش كنحتاجو حنا لو سو كونت؟ فاش كيكون عندنا مثلا دو تيب من هذاك لو كونت. مثلا دوينا مثلا على لا مارشونديز
فلا مارشونديز عندي فيها مثلا دو جروب، يعني لا مارشونديز جروب ا لا مارشونديز جروب بي، يعني كيختلفوا، ما يمكنش انا نخلط لا مارشونديز من بيناتهم وهي مختلفه. هذاك الشيء علاش كيجي لو سو كونت باش كيسيباري ليا لي كونت من بيناتهم. واحد لو كونت يكونوا فيه جوج انواع، فلو كونت ديفيزيونيل هو اللي كيفرق لنا بيناتهم. اوكي دونك لا بارتي ديال لي زومبلو ولا لاكتيف عندنا فيها قلنا 3 ماس. لا بروميير ماس هي لاكتيف ايموبيليزي، نشوفوها هنا. اوكي عندنا لاكتيف immobilisé. Ok, l'actif immobilisé هو la masse ديال 2، la masse 2. l'actif immobilisé شنو كاين عندنا فيها؟ عندنا فيها لي روبريك. لا بروميير روبريك اللي عندنا اللي هي لي immobilisations en non valeur. Les immobilisations en non valeur اللي هما الممتلكات اللي ليست لهم قيمه، ماشي ما عندهمش قيمه سيتادير ما كنخلصهمش او ما عندهمش قيمه ماديه، نو سيتادير ما عندهمش علاقه بالاكسبلوطاسيون، يعني ما عندهمش aucune influence sur l'activité de l'entreprise، ما عندهمش واحد الاثر ولا واحد التاثير على لاكتيفيتي ديال لونتربريز. علاش؟ حيت هاد لي زيموبيليزاسيون نون فالور ولا هاد لي فري خسرناهم حنايا غير في الديبار ولا في اللونسمون ولا في لاكتيفيتي ديال لونتربريز. يعني فاش يلاه بدينا حنا لاكتيفيتي ديالنا فاحنا خسرنا دي فري، هذوك لي فري كيكونوا غير في لا كرياسيون ديال هاد لونتربريز. واخا يعني فاش يلاه بدينا لا كرياسيون بحال مثلا لي فري دو كونستيتيسيون، مصاريف ديال التاسيس فاش حنا مثلا بغينا نسوا مقاوله او بغينا نسوا شركه فاحنا ضروري ما كنمشيو مثلا نخلصوا المحكمه واحد لا سوم دارجون متعلقه مثلا بالريجستر دو كوميرس، كنمشيو للماليه كنخلصوا مثلا لي طاكس ديالنا، كنمشيو كنخلصوا لي فري دو بوبليسيتي مثلا في البلتان اوفيسيال الجريده الرسميه، كنخلصوها مثلا في جورنال بوبليك باش كنديروا اشهار لهذيك الشركه. واخا عاد ديك الساعه كنبداو لاكتيفيتي ديالنا دي مانيير سامبل. Les immobilisations non valeur هادو، وعندنا les immobilisations incorporelles. C'est-à-dire هاد les immobilisations هادو non touchables، هما ممتلكات ولكن غير ملموسه ما كتقالش. اوكي بحال مثلا الا دوينا على لي زيموليزاسيون اون ريشيرش اي ديفلوبمون، مصاريف اللي متعلقه بالتطوير والبحث العلمي ديال هذاك المنتوج ولا ديال ديك الشركه، يعني كتخسر الشركه فلوس باش انها تطور من لا كونسيبسيون ديال هذاك البرودوي باش تكون عندها واحد لينوفاسيون سور مارشي باش تطور حتى هي وحتى هي تنافس ودير واحد لا كونكيرونس اللي هي مزيانه في المارشي باش دير البوزيسيون مزيانه. عندنا فيهم عاوتاني لو بروفي، براءة الاختراع. مثلا الا كاين شي اختراع دارو ان بيرسون ولا كيلكان كنمشيو حنا كنشريو هذاك لو بروفي باش اننا نطوروا من هذاك لو برودوي ديالنا. الا كان مثلا غادي يسرع لينا مثلا من لا برودكتيفيتي ديالنا ولا غادي يعطينا دي روندمون مزيان، فاحنا في الصالح ديالنا اننا نمشيو ناخذوا هذاك لو بروفي او هذاك الاختراع، ناخذوا الحقوق الملكيه ديالو. هذا عندنا لو فون كوميرسيال. لو فون كوميرسيال هو واحد الاصل تجاري. هذاك الاصل التجاري مثلا هو كنقول ليه حنايا الدارجه الثالوث، يعني الا مشينا مثلا خدينا واحد المحل فيه الكراسه ديالو فيه البوزيسيون ديالو ديجا راه حتى هي كتعتبر ان فون كوميرسيال. لي كريونس لي كليون اللي كيجيو ليه بشكل عادي ودائم فهما كيتعتبروا هما في الفون كوميرسيال، داخل في الفون كوميرسيال. دونك هادو بالنسبه لي زيمونيزاسيون انكوربوريل. بعد عندنا لا تخوازيام روبريك اللي هي لي زيموبيليزاسيون corporelle. فهنا دوينا على لي زيموبيليزاسيون كوربوريل اللي هما ممتلكات اللي هي نون توشابل، فهنا هنا كندويو على لي زيموبيليزاسيون اللي هما توشابل ملموسه. يعني بحالاش؟ بحال مثلا ديرا مشينا مثلا لو بلون كونطابل فكنلقاو عندنا في لي زيموبيليزاسيون كوربوريل عندنا فيهم لي تيران، عندنا فيهم لي كونستركسيون باتيمون الى اخره. عندنا ماتيريال دو ترونسبور، شرينا مثلا ان كاميون ماتيريال دو ترونسبور مثلا باش نديرو ترونسبور دو بيرسونيل، عندنا ماتيريال تياج افاراسيون تكنيك، كاع لي كونت اللي عندنا تما.
وغادي نطرقوا ان شاء الله في لي زيكزارسيس اللي كنا كنخدموا. لي زيموبيليزاسيون كوربوريل وعندنا لي زيموبيليزاسيون فينونسيير. هادو شنو؟ ممتلكات ماليه. بحال مثلا كندوي مثلا على لي كريونس ايموبيليزي، على مثلا الديون. الا كان دي كليون ما خلصوناش مثلا في اقل من عام، الا ما خلصوناش في اقل من عام فحنا بطبيعه الحال كيولوا هذوك الديون في اكثر من عام، يعني غادي نتخلصوا فيهم حنايا مثلا حتى اكثر من عام. اوكي، فكيتعتبروا هذوك دي كريونس ايموبيليزي. عندنا مثلا لي بخي ايموبيليزي، مثلا سلفنا حنا مثلا شي بيرسونيل اون سوم دارجون، وهذاك الدين غادي يخلصوا لنا هو على اكثر من عام، هذا بخي ايموبيليزي. وعندنا عاوتاني الاسهم لي تيتر دو بارتيسيباسيون، فهادو كيتعتبروا اسهم اللي كيبقى اكثر من عام وسط لونتربريز، يعني الاسهم ديالها ولا اسهم ما تباعوش مثلا في اقل من عام فهما كيبقاو في اكثر من عام، لي تيتر دو بارتيسيباسيون. عندنا لاماس 3، هنا دوي على لاماس 2، هنا غادي ندويو على لاماس 3. ولاماس 3 كتكون متعلقه بالاكتيف سيركيلون. اوكي، لاكتيف سيركيلون. لاكتيف سيركيلون شنو عندنا فيه؟ عندنا فيه حتى هو دي روبريك. قلنا اون سول ماس يغلبو بليزيور روبريك، دونك هذه هي لاماس وهادو هما لي روبريك اللي عندنا. عاوتاني حتى في لاماس 3 عندنا دي روبريك. شنو هما دي روبريك؟ عندنا اول روبريك اللي هي لي ستوك، لي ستوك. ولي ستوك عاوتاني عندنا فيهم انواع، 5 الانواع اللي كاينين عندنا في لي ستوك سولون لو سيكل ديكسبلوطاسيون ديال هذيك لونتربريز. الا كانت اون اونتربريز كوميرسيال فهي بطبيعه الحال لو سيكل ديكسبلوطاسيون كيكون ديال مانيير سامبل، كنديرو لابروفيزيونمون كنستوكيو كنبيعو، يعني ما كتكونش عندنا اوكا ترانسفورماسيون، يعني ما كيكونش عندنا انتاج. اوكي، هنا كنخدمو بلا مارشونديز، يعني كونستوك دو مارشونديز. بالنسبه لونتربريز اندستريال لا، ما غاديش نخدمو بلا مارشونديز، يعني نخدمو بلا ماتيير بروميير. علاش؟ لان هذيك لا ماتيير بروميير كتحول، يعني علاش؟ حنا شرينا لابروفيزيونمون هذا لابروفيزيون، شرينا الماده الاوليه، شنو غادي نديرو لها من بعد؟ شرينا لا ماتيير بروميير. حنا كندويو دابا على لونتربريز اندستريال، شرينا لا ماتيير بروميير غادي نستوكيوها، غنستوكيوها. ابري شنو غادي ندير؟ لا برودكسيون. ابري شنو غادي ندير؟ غندير لو ستوك ديالها اش غادي يكون؟ ستوك دو برودوي فيني. اوكي، علاش؟ انتجنا درنا لا برودكسيون ديالنا، هاد ستوك هذا اش غادي يكون؟ غادي يكون متعلق بلا ماتيير بروميير. اوكي، وهنا غادي تكون لا ديستريبيسيون، يعني صافي غادي نبيع. يعني هنايا بالنسبه لو ستوك كيكون عندنا ستوك دو مارشونديز بالنسبه لونتربريز كوميرسيال، كيكون ستوك دو ماتيير بروميير بالنسبه لونتربريز اندستريال، وكيكون عندنا لي زونكور، يعني هذوك لي برودوي اللي ما كملوش او اللي ما كاملينش، يعني في لا بيريود ديال ان موان 1، يعني في الشهر اللي فات ما كملناهمش، فحنا كنزيدوهم في هذا الشهر في الكالكول ديال لي كو. هذوك هما لي زونكور، هما لي برودوي اللي ما كملوش، يعني في الطور ديال لا برودكسيون. وعندنا لي برودوي انترميديير، يعني هما لي برودوي سيميفيد، يعني هذوك هما لي برودوي انترميديير، يعني كيكون مثلا كنقادو مثلا هذا مثلا في ان اوتر اتولي كنخرجوه من واحد الاتولي، وهذا كنقادوه في دوطخ اتولي. اوكي، هذا كيكلفنا واحد لا ماتيير بروميير، اوكي، وكيخرج من واحد لاتولي، يعني دخلنا لا ماتيير بروميير ستوكيناها وخرجنا في لا برودكسيون، هذا خرجناه في لا برودكسيون، خرجناه كيتعتبر ان برودوي سيمي فيني. علاش؟ حيت غادي يخرج من الاتولي وغادي يدخل الاتولي، كيتعتبر برودوي انترميديير. وعندنا ان برودوي فيني اللي هو منتوج نهائي، خرجناه وغادي نبيعوه. وعندنا عاوتاني لي كريونس، لي كريونس اللي هما الديون اللي كيتسالون، اللي كنتسالهم انايا في اقل من عام كونتربريز، يعني كنتسالهم لي كليون ديالي، هما ديون كنتسالهم في اقل من عام. اوكي، سواء بالتيفيا ولا سواء دي كليون ديالي كنتسالهم اون سوم دارجون، سواء لي زيفي دو كوميرس اللي غيدخلوا لي في اقل من عام، هادو كيتعتبروا دي كريونس دو لاكتيف سيركيلون. وعاد عندنا
les titres et valeurs de placement اللي هما les TVP. هاد les titres et valeurs de placement راه فرقنا قبيله قلنا لي سيموليزون فينونسيير عندنا فيهم les titres de participation اللي هما اسهم اكثر من عام، يعني اسهم كيبقى لونتربريز اكثر من عام، ولكن هادو لا لي تيتر اي فالور دو بلاسمون هادو اسهم كيكونوا عند لونتربريز كتبيع فيهم وكتشري اقل من عام. اوكي هادو هما لي تيفي. وعاد عندنا لي زيكار دو كونفيرسيون اكتيف، لي زيكار دو كونفيرسيون اكتيف، وعندنا لي بروفيزيون والريسك ان شاء الله. وهادو غادي نشوفهم ان شاء الله في دي زيكسيرسيس بروجو نشارج. واخا هادشي بالنسبه لاكتيف سيركيلون. غادي نشوفو بالنسبه للفينونسمون بيرمانون. بالنسبه للفينونسمون بيرمانون، هنا بالنسبه للفينونسمون بيرمانون شنو عندنا؟ قلنا هنا لا ماس اللي عندنا في لاكتيف شنو هما؟ لاكتيف ايموبيليزي، لاكتيف سيركيلون، ولكن خصنا نكملو نشوفو لا تريزوروري اكتيف. شنو عندنا في لا تريزوروري اكتيف؟ لا تريزوروري اكتيف ستادير الخزينه ديالنا، الخزينه اللي عندنا حنايا اللي كنملكو حنايا، عندنا فيها لا بون ولا عندنا فيها لا كاس. اوكي هادو الاموال اللي كنملكو حنايا في الخزينه ديالنا في لا تريزوروري ديالنا. اوكي عندنا فيها لا بون، هادو باينين لا بون، وعندنا فيها لا كاس، يعني الاموال اللي كنملكو حنايا في لاكتيف ديالنا. اوكي هنايا في الباسيف عندنا عاوتاني طواماس اللي هما اول حاجه اللي هي الفينونسمون بيرمانون، يعني الاموال كيدير ولا الفينونسمون كيدير au sein d'entreprise à plus d'un an، financement permanent، يعني الاموال اللي كتبقى au sein d'entreprise à plus d'un an عندنا فيهم شنو؟ عندنا عاوتاني فيهم دي روبريك. قلنا دائما اون سول مارك يغوبو بليزيور روبريك. لا روبريك اللي عندنا الاولى هنايا هي لي كابيتال بروبر. اوكي لي كابيتال بروبر يعني الاموال اللي كتملك لا سوسيتي. شنو الاموال اللي كتملك لا سوسيتي؟ في لي كابيتال بروبر الا مشينا للبلان كونطابل كنلقاو لو كابيتال ديالنا، لي ريزيرف اللي هما الاحتياطات اللي كدير لونتربريز، وكينقسموا لجوج انواع. عندنا فيهم لي ريزيرف ليغال اللي هما احتياطات قانونيه كتحسب بها 5%، ودي ريزيرف فاكولتاتيف اللي هما كيكونوا احتياطات اختياريه فاش كيتجمعوا لي اسوسيي واللي كيكون واحد لاسامبلي جينيرال كيتفقوا على واش انه غادي يكون عندهم يعني ان ريزيرف فاكولتاتيف ولا لا. ولكن الريزيرف ليغال ضروري، يعني كيكون عندنا الكابيتال لي ريزيرف ديالنا، لي زابور انوفو سيليافي مثلا الا خرجنا مثلا واحد الريزولتا بوزيتيف وحسبنا مثلا 5% حيدنا منها 5% ديال الريزيرف، حيدنا لي ريزيرف فاكولتاتيف، وحيدنا حتى لي ديفيدوند. شنو هما لي ديفيدوند؟ الديفيدوند هما هذوك لا بار ديال البينيفيس، يعني الارباح اللي اتفقنا عليها في الديبار كا دي زاسوسيي، تجمعنا مع دي زاسوسيي وقلنا بان نسبه الارباح غتكون مثلا نتايا ب 20% حتى ب 50% حتى ب 30 الى اخره. وهنايا فاش كنحصلوا على واحد الريزلت في الاخر ديال العام كنوزعوا هذوك لي ديفيدوند، هذوك هما نسبه الارباح لكل اسوسي، هما لي ديفيدوند. فاش كنحيدوا هادشي كله سواء كانت عندنا يعني شرط لينا شي حاجه بوزيتيف فهي كتعتبر ان بور انوفو بوزيتيف، سواء الا كانت عندنا خساره فيهم يعني من بعد ما حيدنا هادشي كله بقات عندنا الناقص يعني بقات عندنا خساره فهو كيتعتبر ان بور انوفو نيجاتيف. وعندنا لا دوزيام روبريك اللي هي لي كابيتال بروبر et assimilé ok les capitaux propres et assimilés c'est-à-dire هذوك الاموال ولا الهبات اللي دخلاتنا حنايا لا سوسيتي، ولكن سنفرقوا ما بين انواع ديال لي سيبفونسيون، لان في لي كابيتال بروبر et assimilé عندنا ان كونت اللي متعلق بلي سيبفونسيون دانفستيسمون. ولا مشينا لاماس 7 ان شاء الله غادي نشوفوها ابخي اللي متعلقه بلا سيبفونسيون ديكسبلواتاسيون، يعني كتوصلنا بعض المرات هبات ولكن كيكون فيها انواع، سواء كتكون هبه متعلقه بالانفستيسمون او الاستثمارات،
وكاين عندنا عاوتاني واحد الانواع ديال الهبه اللي متعلق بالاكسبلوراسيون، اللي متعلق بالاكسبلوراسيون كورون اللي كتكون او كور ديال لاني عاديه، يعني كنفينونسي بها مثلا لا ماتيير بروميير ولا لا مارشونديز، ولا كنشري بها مثلا واحد لي ماتيريال خاصين يعني او ديال لاني مزيان. ولكن الا كانت متعلقه بالانفستيسمون فهي داخله في لا ماس اون. اوكي، عقل هاد المعلومات كابيتال بروبرتي اسيني. وعاد عندنا لي ديت دو فينونسمون، لي ديت دو فينونسمون. هادو ديون كيكونوا على لونتربريز، يعني خاصها تخلصهم لونتربريز ولكن في اكثر من عام. يعني علاش؟ لان لا ستون دارجون بطبيعه الحال ديالهم كتكون كبيره، وحتى لا ديوري ديال لا تريت ديالهم كتكون طويله. يعني الا كنت انا غادي ناخذ مثلا واحد لونبخان بواحد مثلا 200,000 درهم مثلا وغادي نخلصها مثلا على 13 شهر ولا 14 شهر ولا 15 شهر، فهنايا ندخل في لي دو فينونسمون كتعتبر اونبخان اوبخي دي زيتابليسمون دو كريدي. اذا شريت عاوتاني ان ماتيريال اوبخي دان فورنيسور، وهذا الماتيريال غادي نخلصو انايا اكثر من عام، فهذا كيتعتبر اون ديت دو فينونسمون، ولكن كندخلها في لو فورنيسور في لو كونط دو فورنيسور ديموبيليزاسيون. اوكي، هذا من جهه. كاين عندنا لي بروفيسيون بور ريسك اي شارج، هادو احتمالات ديال الخساره، بروفيسيون بور ريسك اي شارج حنا كنحسبوهم حتى الاخر ديال العام لي طرافو فوندامونتال. اوكي، بروفيسيون بور ريسك اي شارج. كاين عندنا لي زيكار دو كونفيرسيون باسيف، écart de conversion passive. اوكي، هذا من جهه. لي زيكار دو كونفيرسيون باسيف هما واحد الفارق ديال الخساره، واحد الفارق ديال الخساره ولا الربح كيكون على دوفيز. يعني ملي كنبيع انا مثلا على اكسبور مثلا اون مارشونديز ولا هذا كندير ليكسبورطاسيون، فهذاك الفارق ما بين مثلا الدولار والدرهم ولا الفارق ما بين الاورو والدرهم، اذا كان ربح فهو كيتعتبر ليكار، اذا كان خساره هو كيتعتبر ليكار نيجاتيف. اوكي، مزيان. هذا بالنسبه للفينونسمون بيرمانون. غادي ندويو عاوتاني على باسيف سيركيلون. فهنا دوينا على لاكتيف سيركيلون، هنا غادي نشوفو الباسيف سيركيلون اللي هو لا ماس 4. هذه لا ماس 1 وهذه لا ماس 4. باسيف سيركيلون. اوكي، الباسيف سيركيلون شنو عندنا في الباسيف سيركيلون؟ عندنا فيه لي ديت دو فورنيسور ولا لي ديت دو باسيف سيركيلون. دو باسيف سيركيلون يعني الديون اللي كتسالني انايا، يعني الديون اللي خاصني نخلصها انايا من الفورنيسور ديالي، يعني الفورنيسور اللي شريت منه السلعه او الممول ديالي. فانا بطبيعه الحال كناخذ من عنده ديك لا مارشونديز، وبطبيعه الحال اغلبيه ديال لي سوسيتي ما كيخلصوش او كونطون، يعني اغلبيه كيخلص ديون تخيط ولا كيخلص مثلا في واحد لا بيريود مثلا ديال 30 جور ولا 60 جور على حسب. دونك لي ديت دو باسيف سيركيلون هما الديون اللي علينا حنايا خاصنا نخلصوها، ديت دو باسيف سيركيلون. وعندنا فيها عاوتاني دي بوست مثلا في لي تا كريديتور، مثلا التيفيا الا كانت التيفيا فاكتور بطبيعه الحال، لي تيفيا ديال هي ديك التيفيا ولا ديك الضريبه اللي كنخلصها من الدوله. هذا من جهه ديال الباسيف سيركيلون، ان شاء الله غادي نشوفوها اون ديتاي مثلا في ليزيكزيرسيس. اوكي، عندنا لا تريزوري باسيف. شحال واحد كيسول على الفرق ما بين لا تريزوري، حيت كيشوف هنا تريزوري اكتيف وكيشوف هنا تريزوري باسيف، يعني كيقول لا شنو يعني واش هادو بحال بحال، واش شنو الفرق؟ الفرق اللي كاين ما بين لا تريزوري اللي داخله في ماس وحده اللي هي لا ماس 5 ولكن كتوزع دي روغي، لا روغي ديال تريزوري اكتيف ماشي هي لا روغي ديال تريزوري باسيف. لا روغي كنتعلقوا على تريزور اكتيف، سيتادير هذوك الاموال اللي كنملكو حنايا في لا بونك وفي لا كاس، يعني الاموال اللي كنملكو حنا اموال ديالنا حنايا في لا بونك وفي لا كاس. اما في لا تريزور باسيف نو، هما الاموال اللي كتسالنا حنايا لا بونك ولكن اقل من عام، يعني حنايا ديون خديناها اوبخي لا بونك ولكن غادي نخلصوها في اقل من عام. اوكي،
يعني الفرق اللي كاين هو بالنسبه للتريزور اكتيف هما اموال يعني ديالنا حنايا، اموال ديالنا حنا كنملكوها، وهنايا في التريزور باسيف نو اموال كتسالنا حنايا حنا خصنا نخلصوها اقل من عام. ولكن ما تخلطش ما بين جوج حوايج، يعني الديون اللي كناخذ انايا من لابونك في اقل من عام هي في التريزور باسيف، ولكن الديون اللي غادي نخلص انايا في اكثر من عام، الديون خديتها من عند لابونك ولكن غادي نخلصها في اكثر من عام، فهي داخله في الليد دو فينونسمون. اوكي، نفرق ما بين الديون اللي كناخذها في اكثر من عام اللي غادي نخلصها في اكثر من عام، والديون اللي غادي نخلصها في اقل من عام. الديون اللي غادي نخلصها في اقل من عام كاين فيها زوج، كاين فيها الديون اللي متعلقه بالفورنيسور ديالي وكنخلصو دائما في اقل من عام، ولا الديون اللي متعلقه بليزاسوسي بالشركاء ديالي اللي خصنا نخلصهم في اقل من عام، ولا الديون اللي متعلقه بلابون في اقل من عام. دونك هادو بجوج. علاش؟ ديما ندير في راسي لانه لا ماس 1 ولا ماس 2 هما في كونت بيلون، يعني في اكثر من عام، ديما كنخلصهم انا في اكثر من عام، وديما كيبقاو عندي اكثر من عام. اما لا ماس 3 ولا ماس 4 يعني لا 6 كيلو ولا 6 كيلو وهبط حسب التريزوري، فهما ديون اللي كنخلصها انايا في اقل من عام. شنو عندنا هنايا في التريزور باسيف؟ فعندنا كريدي ديسكونت، يعني مشينا حنا لابونك مثلا سبقنا ليها واحد لا سوم دارجون، سبقنا ليها مثلا واحد لي فيت كوميرس يعني بعنا ليها، فهذا كتعتبر كاين ديسكونت. وإلا خدينا حنايا ان سوم دارجون يعني كذا فكتسمى كريدي دو تريزور. دونك هذا هو لو بيلون اون جينيرال، يعني حاولنا ان ندير واحد اكسبليكاسيون سامبل على لو بيلون ولا لي كومبوزونت ديالو ولا لي روبريك ولا لي ماسك. ان شاء الله غادي نشوفوا دي زيكزيرسيس كونسيرنون لو بيلون فيما يخص لو بيلون دو فيرتور، يعني غادي نشوفوا كيفاش كنديروا لو بيلون ديالنا، كيفاش كندخلوا لي كونت ديالنا في شاك ماس كونطابل، وان شاء الله غادي نشوفوا حتى لو بيلون دو ريفيرتور، يعني في لو بيلون فينال ديالنا كيفاش كنديروه وشنو هو الفرق ما بين لو بيلون انيسيال والو بيلون فينال. كلشي جاوب لي على هذا السؤال هذا اللي في لي كومونتير. دونك شكرا بزاف على المتابعه، وان شاء الله نلقاكم في دي فيديو اخرى. شكرا.